بدا الفيلم ديالنا مع هاد السيدة اللي خدامه منظفه في الكوميساريه، ديما كتكون ناشطة وكتشطح وكتقمز بحال ما عندها حتى شي هم في هاد الدنيا، ناسيه راسها بحال شي فراشه. وسط من النشاط ديالها زلقات وجات في واحد الصندوق فيه ادلة مهمة ديال واحد جريمة القتل، وكتشد شوية ديال الصور وكتبدا تشوف فيهم، وشوية بدات كتفهم اش واقع، وشافت في اللوحة ديال الجريمة اللي دايرينها البوليس، وكتلاحظ باللي كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، وكتبدل الكلمة ديال المشتبه فيه وكتكتب في بلاصتها الضحية. في الصباح في الكوميساريه، وكانت رئيسه التحقيقات كاتيك والمديره ديال قسم الشرطة سيلينا كيكملوا التحقيق ديالهم، والمحقق كيكشف باللي المتهم الرئيسي في هذه الجريمة هي مرات الضحية وسميتها لانيتا كوستا، اللي حتى هي محاميه معروفة، ولكن من بعد ما مات راجلها اختفت بشكل مفاجئ، وبنتها اللي كاينه برا المدينة كتكمل قرايتها. وفي ديك اللحظة واحد من المحققين كيشوف التصحيح في ديك ال board ديال الجريمة.